صباح الخير. اليوم عم نعمل معكرونة حمرا صلصة بندورة قاطعة، يعني بلا لحمة. هلا عم نسلق البندورة شوي 5 دقايق. عم نولع النار، نار متوسطة، يعني بس تغلي المي بدهم 5 دقايق لنقشرهم. هلا بلشت بالغلي 5 دقايق بس ومنشيلهم، ما بدنا كتير يستويوا. وشلت الغطا عنهم، ما بدنا نحط الغطا. بعد دقيقتين نقلبهم، بلشوا خلص ما بدهم كمان نتفة صغيرة، بدهم هلا شي دقيقة بعد خلص بلشوا. بعد 5 دقايق بنطفي النار، بدنا نشيلهم هلا، بدنا نشيلهم من المية السخنة. هلا بيبردوا ونقشرهم. من بعد ما بردوا بنقشرهم، نحضرهم، نعملهم بالمكنة. نشيل هيدي بعد، نشيل هاي. هذا أول راس نحطه هون على جنب، هيدا التاني دغري بيقشروا، بس تسقطوه مي سخنة دغري بيقشروا. هيدي صعبة تشيلها. هاي رح شلناها كمان، بنحطها هون حده. هذا آخر راس قشرتهم كلهم، بعد في هيدا، هاي بنشيلها هون بنكبه. ها هذا آخر راس. هلا بنبرمهم بالمكنة، فرجيكم كيف. وهول للكب هول. أنا بدي أحضر القلية، عم بحط زيت، نص كوب زيت بنعمل القلية. هلا عم حضر القلية، بدي بصلتين، هي أول بصلة، قد ما فيكن تنعموها. هي أول بصلة. طيب بس خلص التاني بحمي الزيت. هاي بصلة التاني. هلا بنولع الغاز على نار خفيفة مشان ما تحترق البصلة، شوي شوي. نولع الغاز على نار متوسطة، هيك نحركهم هون ونغطيهم، خليها تتقلى البصلة على نار خفيفة، مش نحرقهم. أنا ما كترت زيت، إذا بدكم أكتر فيكم تكتروا زيت. عندي 6 حصوص ثوم بدي أقليهم كمان مع البصلة، بفرمهم ناعم. قد ما فينا نعمه هيك. هلا بنسقط التومات مع البصلة. إيه، سقطنا التومات بنقليهم مع البصلة هيك شوي على نار خفيفة، بنغطيها تستوي على مهل البصلة. بهالوقت بدنا نبرم البندورة بالمكنة، واحد واحد بنعمله. هلا اللي عنده مولان ما بنطرطش، شوي شوي. خلصوا. قلت البصلة. هلا بنسقط البندورات اللي برمناهم. هلا بدنا نحط شوية مي، ما بنكتر، شوي. يعني شي كباية مي حطينا. نحركهم هلا تعقد، وقبل ما تخلص بنحط لها رب البندورة ملعقة كبيرة، بنضيف لها ملعقة صغيرة اوريجانو، ونص ملعقة بهار، وملعقة كبيرة ملح. ما بنكتر ملح لأن بدنا نحط بالمعكرونة ملح. حطينا ملعقة صغيرة مثل هي ملح، أنا قلت ملعقة كبيرة، ملعقة صغيرة ملح، ونحركه. بنخليها النار قوية شوي تيغلو، بس يغلو بنوطي النار تتعقد شوي الصلصة. بنحط لها رب البندورة. هلا بنغطيها تتغلي، بس تغلي بنوطي تحتها. عم نحط ملعقة كبيرة، ملعقتين كبار بالبندورة، بدنا نذوبهم بشوية مي تنسقطهم بالصلصة. حطينا شوية مي، نذوبهم منيح. نذوبهم منيح تنسقطهم بالصلصة. هيك الصلصة كيف صارت عم تعقد، نحركها منيح. بلشت تعقد هيك. هلا بدي سقط رب البندورة معها، بتركها شي 5 دقايق وبنطفي. هاي رب البندورة ملعقتين كبار حطينا، ونحركهم، خليهم 5 دقايق وبنطفي. هاي هي الصوص. أنا كترت صوص لأن عاملة 1.5 معكرونة. كيف صارت؟ منهم بحبوها قليل رب البندورة، فيكم ما تحطوا لها رب البندورة بس تطلع أطيب. هيدا لونها غامق هيك. هلا 5 دقايق وبنطفي تحتها، رح نغطيها، نوطي النار شوي. ها من بعد 5 دقايق نحركها، عقدت مع الصلصة الحمراء. أنا مكترة صلصة لأن عاملة معكرونة إصبع ونص. نطفي تحتها. نغطيها ألف صحتين. هاي المي لربطة ونص معكرونة. نولع النار تتسخن، نسقط المعكرونة، نسلق المعكرونة. غطيناها تتسخن مي، بنسقط المعكرونة. بلشت بالغليان، نسقط المعكرونة. أنا بكسرهم بالنص. وطي تحتها شوي، وطي تحت الطنجرة. هيك حطيت المعكرونة وطيت تحتها. نرجع بنعلي النار، نحن أساس وطيناها تا كنا كسرنا المعكرونة. بنعلي النار وبنحركن هيك، أنا ما بحط ولا ملح ولا زيت، أنا ما بحط لا ملح ولا زيت. عندك منهم بحطوا، أنا ما ولا بتلزق معي أنا. ها هيك نعملها هيك بالشوكة تتبلش تغلي، بس تبلش تغلي بنوطي النار. بنضلنا نعمل هيك تنفصلهم عن بعضهم، بس يبلشوا بالغلي خلص فينا نشيل ايدنا. كل دقيقة تقلبهم هيك. هيك صاروا. هلا بنوطي النار لين بلشوا يغلوا، بدنا نوطي النار. تيس يعملوا عبهلهم تيستوي. بدهم شي 5 دقايق أو 4 دقايق حسب المعكرونة. بدي السوا، بس تستوي بتطفو تحتها. هلا ليك ها بعملها هيك بإصبعي بضفلي، بس تستوي هيك يعني خلص استوت، بطفي تحتها. أخذت 5 دقايق. هلا بدي صفيها من المي بالمصفاية. لكم اياها. هلا بدي احط لها زيت حلو، زيت حلو وملح. حطينا زيت حلو نص كباية، هلا ملقعة ونص ملح صغيرة، نخفقهم نعملهم هيك. وانا حاطة بالصوص ملح، ما بنكتر ملح. أو صحتين. هلا فينا نسكب وناكل. عم نحط شوية صوص بالكعب. هلا بنسكب المعكرونة. هلا بنحط صوص. هلا ألف صحتين.